السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو بأفضل الصلاة والسلام على مولانا وحبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم معايا البنات في فيديو جديد، فيديو في قناتي وقناتكم كيف ما متعوداكم ديما الجديد. جبت لكم plaqué or بديل الذهب اللي ولا هو كل شيء. كاينين موديلات زوينين، موديلات جداد، يعني plaqué or بالطبع حاجة زوينة garantie، لبسي وعاودي لبسي، ما كيكشف ما حتى شي حاجة. كما كتشوفوا كاينين جميع الموديلات، حاطه لكم غير شوية من بزاف اللي كاينين. كنتمنى الاكسسوارات يعجبوكم، وكنتمنى la vidéo يعجبوكم، واللي شاف الفيديو يخلي لي like ويشترك في القناة باش توصل بكل ما هو جديد. وبالنسبة للبنات هاد plaqué or كاينين les bracelets، كاينين ال gourmettes، كاينين هذا الخواتم، كاينين السناسل، كاين كلشي كاين تبارك الله. السلعة كاينه وحاجه زوينة، وحتى الاثمنه مناسبة، وكما قلت لكم ما كيكشفش. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا، مرحبا بكم. انا كاينه في اكادير وكندير توصيل لجميع المدن المغرب. numéro ديال التليفون غنخليها في تحت الفيديو، اللي بغات شي حاجة تواصل معايا، وراه ما يكون غير الخير ان شاء الله. الله.